السلام عليكم غالياتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وهانيين يا رب العالمين. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم البنات تحلية قوة في البنه وما تشدش كامل اليد وما فيهاش يعني بزاف، يعني ما فيهاش صوالح بزاف. في وقفه وانتي وجدتيها. هذه تحلية رقم واحد يعني اليوم الاول تاع رمضان ان شاء الله ديروها البنات وشوفوا تخرج بزاف بزاف بنينه، وكما قلت لكم ما فيهاش يعني اقتصادية، ما فيهاش صوالح بزاف و يعني توجديها بالخف، يعني ما راح تشدك مع رمضان. تعرفوا الخدمة بزاف والوقاف بزاف، هذه كامل ما راح تشدك. نروحوا مباشرة نحضروا الكريمة تاعنا. نحطوا في كسرونه، نجيبوا لتر تاع حليب، يعني 1 litre تاع الحليب نحطوه في الكسرونه. نضيفوا معاه 5 ملاعق تاع سكر، مع 5 مغارف سكر. هنا اللي ما تحبش الحلاوة، شوفوا البنات هكذا وما يجيش حلو بزاف، يعني اللي تحب تنقص الحلاوة دير 4 مغارف. ونزيدوا هنايا البنات ملعقة كبيرة تاع فرينه. شوفوا البنات الفرينة راح تخلينا الخليط يعني الكريمة تاعنا يجي كريمي، ما يجيش جامد كيما موالفين نديروا المايزينا وحدها. نديرو مغرف تاع فرينه ونزيدو معاها 3 مغارف تاع نشا. هنا الخليط تاعكم راح يجي يعني كريمي، راح يجي بزاف بنين. نزيدو البنات هنا ملعقة كبيرة تاع كاكاو بني تاع الميزان، يجي يعني مليح. ما ديروش الاسود لانه الذوق تاعو ماشي مليح، نديرو يعني البني. ونضيفو علبة تاع 50 غرام اللي فيها 50 غرام تاع flan chocolat. انا هنا درت نواره. نضيفو كما قلت لكم واحدة flan فقط في الليتر تاع الحليب، ونحركو كامل كلش بارد في بارد، ونروحو نحطوه فوق النار ونبقاو نحركو البنات. على بالكم نبقاو نخلطو هكذا باش ما يديرلناش دوك التكتلات، ونخليه على النار حتى يغلي. هنا جبت يعني شوكولا، ضفت 50 غرام فقط تاع شوكولا هنا لتعزيز الذوق باش تزيد في البنه، يعني تاع الشيكولا. البنات هذه التحلية والله يعني كي نديرها في داري ياكلوها في نهارها، يعني شوفوا هي تجي حجم عائلي، لكن والله من قوة البنه تاعها يبقاو رايحين جايين يكملوها في نهارها. انا درتها في ال plat زجاجي هذا اللي يدخل الفرن، درتها في ال plat. وهنا البنات جبت قهوة حليب باش نشمخ فيها يعني الكاطو تاعي. هنا اللي ما يحبش ذوق القهوة يدير غير الحليب وحده. انا ولادي ما يحبوليش ذوق تاع الحليب، حتى انا ما نحبش ذوق تاع الحليب وحده، لذا زدت لها قهوة، درت قهوة حليب. هنا نجي نشمخ البسكويت تاعي هذا، تحبوا تستعملوا هذا، تحبوا تستعملوا الماكاو، يعني انتوما واش يعني متوفر عندكم في البيت. انا استعملت غير هذا بسكوي، هذا يدير 5000 la boîte، ماهوش غالي بزاف. ندير الطبقة الاولى كامل، يعني الطبقة الاولى نشمخها كامل بالحليب ونديرها في ال plat تاعي، ونجي نفرغ كمية تاع الكريمة. هنا هذه الكريمة راح نقسمها على 3 مرات، على 3. ندير كمية من الكريمة نمشيها كامل مليح، ونعاود ثاني ندير طبقه واحدة اخرى تاع البسكوي، نشمخ البسكوي تاعي. ما تخلوش يطول لكم البنات البسكوي في الحليب هكذا باش ما يتكسر لكمش، دخلوه وخرجوه برك هكذا، وراح يعطي يعني راح يتشمخ وراح يجي طري ما شاء الله. يعني هذا التحلية قلت لكم البنات بزاف بنينه، وكما قلت لكم والله كامل في الدار يحبوها، يعني اللي عشاق الشوكولاتة هذه التحلية ليكم. قلت لكم تشد لكم يعني كما راكم تشوفوا تجي طبق يعني عائلي. هنايا ديريها قادرة تشد لك حتى اليومين، surtout اللي ما همش يعني بزاف في الدار، العائلة ماهيش بزاف. هذه توالمك تحط ديريها على يومين ولا، وانتي تهنيتي من التحلية. كيما على بالكم رمضان والقاف بزاف ويعني الخدمة بزاف، هذا واش يوالم. قلت لكم هذه التحلية يعني بزاف بنينه. هكذا كيما شفتوا البنات درت الطبقة الثانية، وزدت عاود درت يعني الكريمة. وعاود درت ثاني الطبقة الثالثة بنفس الطريقه، شمخ البسكويت تاعي وعاود درت كيما راكم تشاهدوا هذه الطبقة الثالثه. ما حبيتش نطول عليكم بزاف باش ما يجيكمش الفيديو طويل. هذه الطبقة الاخيرة درتها. هنا درنا ثلاث طبقات. ندخلها دوكا الفريجيدار، نخليها تبرد مليح يعني وتحكم روحها، ونروح نوجد هنايا الغاناش اللي راني حنديرو يعني من الفوق. درت هنايا 100 غرام تاع شوكولا مع ربع كاس تاع حليب، ونخليهم يذوبوا مليح. بعد ما بردت التحلية تاعي نجبدها ونحط فوقها هذاك الغاناش، نمشيه كامل على سطح التحلية. نمشي بالخف البنات parce que راه يعني التحلية تاعنا راهي باردة، هكذا باش ما تجمدلناش الشوكولا. نمشيها كامل يعني على السطح تاع التحلية تاعي. ونعاود هنا تزيين اختياري، يعني زينيها بواش حبيتي، واللي حبيتي تخليها غير هكذا تقدري تخليها هكذا ماشي مشكل، يعني الصح في البنة. واللي حبت تزينها، انا هنا زينتها فقط غير بالشوكولا. بعد ما قسمتها زينتها غير بالشوكولا، يعني سكرفشت الشوكولا وزينت بها، يعني في كل حبة درت شوية في الوسط تاع شوكولا، يعني مرابية رابيتها وزينت بها. تزيين يعني يبقى اختياري، هذا تزيين بسيط يعني اللي باش نعطوها وجه. هذا مكانه، هي الصح كامل كما قلت لكم في البنة تاعها. بنتها والله يا البنات غير بنة بنة، صدقوني، بنتها بزاف بنينة كما راكم تشاهدوا هنا. زينتها غير بالشوكولا هكذا، والتزيين كما قلت لكم البنات يبقى اختياري. جربوها البنات اكيد راح تعجبكم، والله توليكم ادمان. انا هنايا ولادي يعني ندلهم التحليات ويبقاو يدوموندو غير في هذه التحلية، نقول لهم نبدلوا شوية لكن هما يحبوا هذه. كما على بالكم الاطفال كامل يحبوا الشوكولا ويحبوا التحليات تاع الشوكولا. جات يعني الطبقات تاعها جايين يعني باينين. شوفوا نقسم معكم وحده وتشوفوا الشكل تاعها. شوفوا البنات كيفاش جات الطبقات تاعها كما راكم تشاهدوا باينين، وجات بزاف خفيفة، ما جاتش ثقيلة، ما تقهمش، يعني تاكليها والله ما تشبعوها البنات. جربوها، واللي عجبتها الوصفة تاعي يعني تخلي لي j'aime ودير لي اشتراك في القناة هكذا باش يوصلكم كل ما هو جديد. نلتقي في فيديو آخر وفي وصفة أخرى إن شاء الله. مع السلامة البنات.